اكتر حاجه بتفرح اي حد وخصوصا لما بيكون بيدور على عربيه جديده ان يلاقي عربيه خدت تخفيض كبير، وخصوصا لما تبقى عربيه من الفئه اللي تحت مليون جنيه وشبه العربيات الكروس اوفر الناس كلها بتحبها. احنا بنتكلم عن عربيه في شهرين 3 خدت تخفيض اكتر من 150 الف جنيه. بس يا ترى إيه حكايه العربيه دي وليه خدت التخفيض الكبير ده؟ وفعلا في قلق من التوكيل بتاعها، وخصوصا ان كان ليه تجربه قبل كده مع عربيه ما نجحتش قوي. في الفيديو ده نقعد ندردش مع بعض شويه، نتكلم عن العربيه دي بالتفصيل وايه الفرق بين فئاتها واسعارها وايه العربيات اللي بتنافسها في نفس الفئه، وبرضه هقول لكم على شويه عيوب كده من اللي قابلت ملاك العربيه دي في كل حته في العالم. انا مؤمن سيد وبتفرج على موتورز، يلا نبدا الفيديو. شركه كايي اوتو. كايي اوتو دي العلامه بتاعتها لوحدها بتفضح سياسات الصين بالنسبه للتقليد، تحس ان علامه كوبي بيست من عربيات الكيا، يعني مفيش اي ابتكار خالص من ان هم يبتكروا علامه خاصه بيهم. زي ما احنا باصين كده قدامنا العلامه تحس ان هي كيا بالظبط، خصوصا من علامه كيا الجديده. اول ظهور للشركه دي عامه كانت في 2003 لغايه لما قرر العملاق الصيني شيري ان هو يحط ايده عليها في 2009. واكتر عربيه مشهوره بيها في الصين عربيه اسمها كوين. واول ظهور للعربيات دي بقى ونسمع عنها في الاسواق العالميه كان امتى؟ في 2022 بالظبط. ظهرت بالموديلات اللي هي الكي اكس 3 والاكس 7 وعربيتين تانيين كهرباء بس دول مش مهمين دلوقتي. ودي السمه او العربيات اللي ركزت عليها وسابتها خالص بقى من عربيات الكوين اللي كانت بتنزل قبل كده في الصين في 2016 2017 الوقت ده. المهم بقى الخبر اللي احنا شايفينه في جريده المال بيقول ايه؟ بيقول ان شركه اي اف جي جروب الشركه دي فتحت 3 فروع جديده لتوكيل كيا في مصر. الخبر ده كان في شهر 5 2025. والشركه دي عملت حاجه كويسه، انا شايف ان دي حاجه كويسه انت تركز عليها في السوق المصري بالذات، ان هي نزلت عربيتين بس بحيث يبقى سهل في ان انت تبقى عارف العربيه دي عباره عن ايه في المكونات بتاعتها، وفي نفس الوقت تعرف توفر لها قطع غيار. نزلت العربيه كيا الاكس 3 برو والعربيه كيا الاكس 3 برو نزلتها في فئتين، والاكس 7 نزلتها في فئه واحده. اول ما نزلت الاكس 3 برو بقى نزلتها بكام؟ نزلتها اول حاجه ب 945000 و995000. تمام؟ بعد كده العربيه دي راحت نازل عليها تخفيض مره واحده فوق ال 150000 جنيه. يعني العربيه الاكس 3 برو دلوقتي بتتباع ب 800000 جنيه. خدت الاول تخفيض كانت ب 810 والفئه الثانيه ب 850. اللي الفئه ب 810 دي اللي هي اول فئه بقت ب 800 دلوقتي، ال 850 زي ما هي. واعلى فئه الكيا الاكس 7 بتتباع زي ما هي بمليون 400، بس دي مش هنتكلم عليها النهارده اصلا. المهم قبل ما نخش في مواصفات العربيه لازم نتكلم شويه على التوكيل. توكيل اي اف جي جروب ده الاسم ده سمعناه قبل كده وخصوصا في 2016 2017 لما نزلت العربيه زوتي. انا كنت في اوتوماك ساعتها وشفت العربيه دي اول ما نزلت، عربيه واخده شبه البورش بالظبط. كان عربيه اسمها زوتي تي 600 كوب او تي 600 كوبي، ونزل معاها كمان عربيه اسمها الزوتي الزد 100. التي 600 كوبي دي فشلت فشل ذريع في مصر، العربيه ما باعتش كتير، وحتى العربيات اللي اتباعت التوكيل ما وفرلهاش قطع غيار جامد قوي وما نزلش منها موديلات كتير على مدار الاسواق اللي بعد كده. وطبعا احنا عارفين طبعا عربيه ما نزلش منها موديلات بره او ما شفناش منها موديلات تاني في السوق، فمعنى كده العربيات بتختفي من السوق سنه سنه ومبقاش ليها تقريبا قطع غيار. الزد 100 نفس الحكايه، فضلت مكمله شويه وشفناها كده شويه مع الالتو ومع الماروتي والحاجات دي، وكانت بتقدم صراحه قيمه مقابل سعر احسن منهم، بس بعد كده برضه بدات تختفي من السوق خالص. فالتوكيل ده من التوكيلات اللي عليها علامه استفهام بسيطه كده بالنسبه لموضوع استمراريه العربيات او التوكيلات او العربيات اللي بتجيبها من بره. يعني مثلا توكيل نور الدين الشريف. توكيل نور الدين الشريف نزل عربيه جيتور مصر، اول حد دخل عربيه جيتور مصر نور الدين الشريف، وبصراحه كان هو احد الاسباب في نجاح العربيه دي. التوكيل راح لعلامه تجاريه تانية، بس كشركه جيتور او العربيات اللي بتنزلها جيتور ما اختفتش من الاسواق العالميه، فضلت مكمله وفضلت نازله وقطع غيارها. من كتر ما العربيه دي بدات تنزل بقينا نشوفها في السوق، بقينا نشوفها في محلات قطع غيار بره وبقى ليها طلب. ده ما حصلش مع العربيه الزوتي، فده برضه بيخليه مقلق سنه من العربيه الكايي بالذات. بس ان عربيه تعتبر سب كومبات كروس اوفر صغننه زي كده، وتعتبر من العربيات اللي ارتفاعها عن الارض عالي مش قليل، ونازله بسعر دلوقتي 800000 جنيه. احنا بنتكلم ان اختها الشيري اللي هي تعتبر الشركه الام الكايي، يعني هم كلهم يا جماعه شبكه كده مع بعض، يعني شيري دي شركه كايي وشركه جيتور وساو ايست كل ده تبعها، تعتبر منزله يعتبر نفس المنظومه، بس بنتكلم في فرق 75000 جنيه. المهم العربيه الكايي دي بتيجي في مصر هنا في فئتين، موتور 1500 سي سي على محرك سي في تي اللي هو موجود في الفئه دي كلها. المنظومه دي على بعض بتطلع كام؟ بتطلع 114 حصان و143 نيوتن متر عزم. ابعاد العربيه بسرعه، احنا بنتكلم في عربيه 4400 ملم طول والعرض بتاعها 1831 ملم. واهم حاجه اللي بتهم اي حد في الفئه دي ارتفاع عن الارض. ارتفاع العربيه عن الارض يعتبر بالنسبه لي مميز، 15 سم و8 تقريبا 16 سم. الارتفاع ده كويس عشان خاطر البادي رول او ان انت ماشي بالعربيه واخد ملف العربيه ما تعومش منك قوي. حجم العربيه مش كبير، فلو ارتفعت جامد قوي على الارض وشفنا منها 19 و20 مش تبقى حلو. الفئه دي طبعا فيها كل حاجه تقريبا بنتكلم فيها، بنتكلم في باور وشاشه وفتحه سقف،
تقريبا اغلب الكاميرات اللي بنشوفها في العربيات الصيني اليومين دول. والشاشه اللي هنا كبيره مش صغيره، وفيها كاميرا خلفيه، وفيها جي بي اس، وفيها نظام اندرويد اوتو وابل كار بلاي، وهتاخد كمان معاك ستارت ستوب انجن من اول فئه. غير ده على مستوى الامان احنا بنتكلم في 2 ايرباج واي بي اس واي بي دي. يعني العربيه تقريبا هتخليك مش محتاج حاجه، نفس الدلع اللي بتشوفه من العربيات الصيني. تاني فئه دي بقى اللي انا شايفها مميزه شويه، اللي هي ب 850,000 جنيه. دي بقى هتبقى عربيه صاحيه معاك. الموتور هنا بيتغير خالص، بيبقى 1500 تربو، بيطلع معاك 156 حصان، وبيطلع معاك 230 نيوتن متر عزم. وركز هنا في نيوتن متر عزم عشان ده بيبقى مسؤول عن طلعه العربيه. برضه متوصل بفتيس سي في تي. وفتحه السقف عندك بدل ما تبقى فتحه سقف عاديه هتاخد فتحه سقف بانوراما، وهيبقى معاك حساسات ركنه اماميه كمان. الفئه اللي ب 850,000 جنيه دي عشان نقارنها بالفئه اللي موجوده في الشيري التيجو 4 برو اللي بنتكلم في سعرها دلوقتي 980,000 جنيه، اللي بتقدم نفس المنظومه بالظبط، نفس الموتور ال 1500 تربو، نفس الفتيس السي في تي المربوطه بيه. يعني احنا بنتكلم في عربيات في كام شهر بس خدت تقريبا تخفيض 150,000 جنيه من ثمنها. احنا بنتكلم في عربيات اول ما نزل في شهر 5 اللي فات، احنا بنتكلم تقريبا في 6 شهور. طب العربيات دي وحشه؟ العربيات دي موجوده في السوق العالميه تقريبا 2022، احنا بنتكلم تقريبا في 3 سنين. في ال3 سنين دي ظهرت شويه مشاكل كده مع بعض الملاك، هنحاول نركز عليها. في الصين اللي هي بلد المنشأ بتاعت العربيه ظهرت شويه مشاكل كده في السوفت وير. يعني بيقولوا ان قطع السوفت وير او قطع الالكترونيات اللي جوه العربيه مش احسن حاجه، ملهاش قوه اعتماد زي العربيات التانيه. في روسيا حصل ريكول رسمي او استدعاء رسمي من التوكيل عشان كان في مشكله هناك في جزء الكتروني في العربيه. اما في دول الخليج زي الامارات وقطر اكتر مشكله حصلت عندهم في حساس الحراره، كان في عندهم ارتفاع جامد في درجات الحراره او في قرايه درجات الحراره مع تشغيل التكييف او الجري بالعربيه على سرعات عاليه، وبرضه كان بيحتاج اعاده برمجه. وفي البيت بعض الناس اشتكوا من عزل او صوت الداخليه جوه العربيه شويه. في اسواق تانية زي اذربيجان ودول تانية جنبينا اشتكت برضه من موثوقيه قطع الغيار او توفير قطع الغيار. يعني العربيه دي من الاخر كده سعرها نزل مش لو الوطن. العربيه دي سعرها نزل عشان هي غير شيري. شيري دي الشركه الام اللي شاريه توكيل كاي شركه جديده موجوده في الاسواق عامه من 2014، اول دخول ليها في الاسواق العالميه احنا بنتكلم في 2022. العربيه عامه كعربيه او كاحتمال او كجوده انتاج تعتبر كويسه مش وحشه، زي اغلب العربيات الصيني اللي موجوده دلوقتي. تسمع شويه اصوات داخليه، هتلاقي شويه مشاكل تهنيك في السوفت وير. تخفيض اللي واخداه العربيتين دول دلوقتي سواء 800,000 جنيه او 850,000 جنيه يعتبر تخفيض كبير مش وحش، وخصوصا لو قارناهم بالعربيات الشيري التيجو 4 برو اللي بنتكلم ان العربيه اللي شبهها ب 875 والعربيه الثانيه اللي شبهها الهاي لاين تقريبا ب 975. يعني بنتكلم في اول فئه تخفيض 75,000 جنيه فرق، وتاني فئه تخفيض 120,000 جنيه. انا في رايي لو هتجيب العربيه قيمه مقابل سعر في الاثنين، انا في رايي تخليك في العربيه الموتور التربو. المنظومه دي هتخلي العربيه صاحيه وحاضره تحت رجليك. نفس الموتور والفتيس ده نفس الموتور والفتيس اللي موجود في التيجو برو او اللي موجود في مجموعه شيري عامه، وهتلاقي الموتور ده قطع غيار. مشكلتك كلها بس في القطعه الخارجيه. في كلام على توكيل اي اف جي عشان خاطر العربيات اللي نزلها قبل كده وما كملتش في السوق، ويا ترى التوكيل ده هيكمل معاه ولا لا، او العربيات دي هتبقى دفعه كده وهتخلص عشان كده منزل عليها تخفيض عالي. دي برده حاجه ما نعرفهاش، بس اللي انا شايفه ان سعر العربيه دي بالنسبه للامكانيات اللي منزلها يعتبر كويس مش وحش. بس لو انت عايز تريح دماغك، لو هتجيب هات التيجو 4 برو. 75,000 جنيه فرق في اول فئه بين العربيتين، هتاخد توكيل اقوى، دعم قطع الغيار اكتر، والعربيه كمان بقينا نشوفها في الشارع. وتوكيل شيري من النوع اللي ما بتخلاش عن عربيته بسهوله. ادينا شايفين الاريزو وشايفين لغايه دلوقتي التيجو 3 عامله ازاي، او سواء التيجو 7، وكل المواتير دي كلها شغاله على بعض مفيش مشكله. حاسس ان فرق السعر ده هيفرق معاك؟ ممكن تبص على الكاي، وانا في رايي لو هتجيب الكاي هات النسخه التربو مش النسخه العاديه عشان تحس بفرق الاداء. وبس ده كان كل حاجه النهارده. يا ريت تشاركونا بالتعليقات لو انت هتجيب انا عربيه فيهم، او مش هتجيبوا العربيتين دول اصلا هتجيبوا حاجه ثانيه خالص. قولوا لنا برده ايه هي. اشوفكم الفيديو الجاي. معاكم مؤمن سيد، سلام.